سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مرتاحين؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مبروك عليكم هذا الشهر ديال شعبان، ان شاء الله يا ربي بلغنا وبلغكم رمضان في اتم الصحة والسلامة يا ربي، لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله يا رب. اليوم كما كتشوفوا صايمين شوية ديك الايام البيض، ان شاء الله الله يتقبل منا ومنكم. ولكن اش غنقول لك، ما كاينش الوقت عندي نهائيا نهائيا نهائيا. المهم كان عندي واحد شوية ديال الدجاج رقدته في الصباح في التوابل ديالو كله، واحد تقريبا واحد الفخي بحال الفخيض ولا مع ايد مع واحد الطريفة تاع اللحم، كل واحد درت ليه التتبيله الخاصة ديالو. راكم عارفين التتبيله ديال الدجاج وعارفين التتبيله ديال اللحم، بلا ما نبقاو نعاودو من الاول، كلشي عارف. بصله، الثومه، قزبر، معدنوس، شوية السمن، سكينجبير، البصله، سميتو الملح، الفلفل الاسود، يعني المغاربة كلهم عارفين.